السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم لديهم تساؤل عن تأشيرة السياحة وتأشيرة الزيارة. أكيد هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة لتأشيرة السياحة وتأشيرة الزيارة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، يطرح فيها التساؤل عن الفرق بينهما لأجل التقديم على واحدة منهما للدخول بها إلى الولايات المتحدة. نجيب بأنه كلتا التأشيرتين هما يصبان في النوع أو الفئة الواحدة، والمسميات بفيزا باي 1 وفيزا باي 2. تعد هذه التأشيرات مؤقتة، تمنح لمن هم لا يحسبوا على الأشخاص المهاجرين، ولا تمنح للحاصلين عليها الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة، ولا تسمح بالمكوث الدائم بأمريكا. فقط هناك مدة زمنية محسوبة بأشهر قليلة، قد تصل إلى 6 أشهر، تلزم الحاصل على هذان النوعين من التأشيرات أن يقيم المدة المذكورة، أي 6 أشهر، وعلى المعنيين بها العودة إلى بلدهم الأم، هذا لأجل احترام القانون المعمول به في كل فئة من الفئتان المذكورة. ونعرف باسم فيزا سياحة، هي محسوبة على فئة باي 2. أكيد هذه التأشيرة تمنح لأجل السياحة. غير ذلك من الأشياء التي تدخل في صلب قانون تأشيرة السياحة بالولايات المتحدة الأمريكية. أما عن فيزا زيارة، فهي المسماة بفئة باي 1، هي لأجل زيارة الأحباب والأصدقاء، ولأجل قضاء بعض الأعمال المؤقتة، وكذلك لأجل حضور حفلات أو مؤتمرات إلى غير ذلك، ولأجل تبادل الخبرات العملية المؤقتة بين رجال الأعمال إلى غير ذلك من الأشياء التي تصب في نوع فئة باي 1، أي فيزا زيارة. إذن بالنسبة لهذه الفئتين، سواء فيزا سياحة أو زيارة باي 1 وباي 2، قد تخول للحاصلين عليها الجمع بينهما في كلتا الحالتين. أي ممكن للحاصل على فيزا باي 1 أن يقوم ويستفيد بالأشياء المخول له في الفئة التي حاصل عليها باي 1، وكذلك ممكن أن يستفيد الأشياء المهمة التي تدخل في صلب فيزا باي 2. وهذا يوضح لنا بأنه النوعان قانونهما يعتبر متقارب في كل الأشياء المهمة التي ممكن أن يستفيد منها الحاصلون عليهما، أي ليس هناك من فرق بينهما، والمصلحة التي تجمعهما ممكن أن يستفيد منها كل الحاصلين عليها. وللتوضيح أكثر ولتصحيح مفاهيم مهمة، في حالة أنت حاصل على فيزا زيارة فسوف تستفيد من النوع الثاني فيزا سياحة، وفي حالة أنت حاصل على فيزا سياحة فأنت سوف تستفيد من فيزا زيارة، ليس هناك من فرق أو مشكل بينهما. وهذا للتأكيد ولتصحيح بعض المفاهيم المغلوطة لدى إخوة وأخوات يريدون التقديم على هذان النوعين من التأشيرات لغير الهجرة، سواء باي 1 وباي 2. بالنسبة للتأشيرة، قد تصل مدة الصلاحية إلى 10 سنوات مشروطة على الحاصل عليها، لكي يحترم المدة الزمنية التي سيقضيها بالولايات المتحدة الأمريكية، والمدة هي 6 أشهر لا غير. لأنه هناك بعض الإخوة والأخوات قد يقولون في أنفسهم سنظل مقيمين 10 سنوات بهذه التأشيرة، سواء باي 1 وباي 2. نؤكد بأن صلاحية التأشيرة التي تحصلون عليها فقط هي 10 سنوات، والمسموح به كإقامة مؤقتة هو 6 أشهر لا غير، ولا يمكنكم أن تقيموا فوق من 6 أشهر بأمريكا. وعلى المعنيين بفيزا زيارة أو فيزا سياحة، العودة إلى بلدهم الأم في حالة أنه قد أتممتم الوقت القانوني الذي سبق أن وضحناه لكم، وهو 6 أشهر، للحفاظ على صلاحية الفيزا التي
تخصكم، ولأجل عدم الوقوع في فخ خرق قانون تأشيرة زيارة أو سياحة بالولايات المتحدة الأمريكية، لأنه في حالة خرقتم القانون الموضوع في هذان النوعين من التأشيرات أكيد سوف تقعوا في المحظور ولن تحصلوا على الفيزا من جديد. هذا أكيد في حالة أن السلطات الأمريكية وجدت بأنكم لستم مهاجرون مقيمون دائمون. إذن عليكم أن تمكثوا كإقامة مؤقتة 6 أشهر بالولايات المتحدة، وعليكم العودة إلى بلدكم الأم تفاديا للوقوع في مشاكل خرق قانون فيزا باي 1 وباي 2. وهذا للنصيحة. ونؤكد من جديد عليكم احترام القانون الموضوع في هذه التأشيرات، لأنه تعتبر فقط تأشيرات مؤقتة بالولايات المتحدة الأمريكية، ولا تخول لكم الإقامة الدائمة، لأجل أن يسمح لكم مستقبلا الدخول إلى الولايات المتحدة بدون مشكل بدون عرقلة، لأنه لديكم فيزا لها صلاحية 10 سنوات كصلاحية للدخول إلى أمريكا كل 6 أشهر، وعليكم العودة إلى بلدكم الأم. نحن نعيد التكرار لهذه المعلومة للتأكيد ولتذكير بعض الإخوة والأخوات الذين ليس لديهم مفاهيم صحيحة عن فيزا باي 1 وفيزا باي 2، سواء فيزا سياحة أو فيزا زيارة بالولايات المتحدة الأمريكية. بالنسبة للتقديم على هذان النوعين من التأشيرات، يقدم خارج الولايات المتحدة الأمريكية أي في بلدكم الأم. لازم أنكم تتوفر فيكم الشروط المطلوبة والمؤهلات لكي تحصلوا عليها 100%. أكيد بالنسبة للتقديم هناك استمارة اسمها DS 160، وهناك ضروري أن تقوموا بإحضار الوثائق الثبوتية كشهادة عمل، شهادة تثبت الدخل، حساب بنكي، وثيقة تشهد بأنه مثلا لديكم عطلة محسوبة من عملكم، جواز سفر ساري المفعول لا يقل عن 6 أشهر. كذلك تطلب منكم الروابط التي تربطكم ببلدكم الأم كامتلاك سكن شقة أو بيت، أو أنه أنتم مقترنون بعقد كراء بيت أو شقة ببلدكم الأم، وهذا العقد ساري المفعول غير مكتمل الصلاحية. وكذلك لا ننسى الرابط الأسري ببلدكم الأم، وعليكم دفع الرسوم المطلوبة قبل الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. تقديم الطلب أكيد أونلاين أي عبر الإنترنت، كذلك أخذ الموعد أونلاين عبر الإنترنت. ولا تنسوا بأنه ممكن أنه يطلب منكم حجز فندق بالولايات المتحدة الأمريكية، ضمان في حالة لديكم أقرباء أو أصدقاء ممكن أن يستقبلوكم بالولايات المتحدة الأمريكية، وهم من سوف يستقبلونكم في بيتهم أو شقتهم، أو مثلا سوف يقومون يعني بالتكفل بمصاريف إقامتكم المؤقتة بالولايات المتحدة الأمريكية. ننتقل إلى تساؤل مهم يطرح، وسبق لي أنني أجبت عليه مرارا وتكرارا، والمتعلق بنسبة الحصول على فيزا سواء باي 1 وباي 2، سواء فيزا زيارة أو فيزا سياحة. نؤكد بأنه نسبة الحصول على هذان النوعين من التأشيرات ممكن 100% في حالة توفر المؤهلات والشروط المطلوبة لدى الشخص المقدم على كل فئة من هذان النوعين، سواء فيزا زيارة أو فيزا سياحة باي 1 وباي 2. والقلة الذين ترفض لهم هذان النوعين من التأشيرات بسبب عدم توفر الشروط المطلوبة في المعنيين بالتقديم. أما الأغلبية فهم يحصلون عليها بنجاح 100% يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. وهناك تساؤل قد يطرح عن الأسئلة التي تطرح يوم الموعد والمقابلة والمتعلقة بفئة فيزا زيارة وفئة فيزا سياحة. نؤكد إن شاء الله سوف أقوم بإدراج برنامج خاص أكيد أسلط فيه الضوء عن الأسئلة التي تطرح على كل من هم معنيون بالتقديم على فيزا باي 1 وباي 2 سواء زيارة أو سياحة
إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وأتمنى إن شاء الله أن تكونوا في الموعد، وبالله التوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة، ولكي تعم الفائدة، ولكي ينتشر الفيديو على نطاق واسع وتعم الفائدة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.